دفعة من الشامي 17 نتاية بتجهزهم عشر من رعب للي عايز خمسة واللي عايز اثنين واللي عايز 17. أنا تحت أمر أي حد لو واحد عايز واحدة بس. بنجهزهم عشر من رعب شاميات أصلية سبعتاشر نتاية اللي عايزهم على بعض يجي ياخدهم. ورعد في وسط المعيزة اهوت وابن رعد في وسط المعيزة اهو رعد اهو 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 رعد اهو اهو بطل مصر رعد بطل مصر رعد رعد بطل مصر الحاج رمضان بقول لكم رعد ده بطل مصر كبروسي اصلي صرف واللي عنده من ده كذاب ده ابن رعد ده ابن رعد قصر جوز برضه للبياع اللي عايزه قصر جوز ابن رعد يا رعب يا رعب يا رعب انا اهو يا رعب يا ابن اللي عنده من ده كذاب يا ابن اللي عنده من ده كذاب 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 كذاب اللي عنده من ده يا ابن اللي عنده من ده كذاب رعد بطل مصر شاميات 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 تجهيز من رعد بس